وقام الجبريل هبا طرف ومدح غامد وينطق في جهره ويكمل الطرف. قال بن ثامرة الطرف الثاني له الجبير يمدح غامد، ولا بن ثامرة وده يمدح زهرة. يقول الجبير: يا سلام الله على جند براجم عالفيج جبران، نزل واد عليهم انهم قبل وشرم مايه، والمعابر مما حاينا كما بردا وقعراش. يا رفيق الناس بغالي ونادم تصله ويصلي، ما نويت قصر بصفي لا دعاني لو يجي النبي. هذا طرف من الزبي. قال بن ثامرة: عدها الحساني عندي. وعادها الزبي. قال بن ثامرة: حذر اليوسي وجوسي والقرى والسيمي جبران، لو تنحى سيد علب واعترضنا له نشر مايه، أن تشد عن دبلنا في شبرجه والقرن والعرش. جسدت حتى الحاصى وبليسة حير صايم ومصلي، والشياطين سلام وشيوخهم صلوا على النبي. قال: ها هذا ما يسجي عندك، ابقى اعترف تكون يمدح ليش؟